الطريق الخشب كاين مورايا هنا موجود. واش اخوتي كدير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في حاله جيدة وفي اتم الصحة وفي صحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد اخوتي. كما كتشوفوا في هذا الجو الجميل اليوم الدراري عندنا واحد الطريق اللي صعيبة شوية، غادي نمشيو لواحد البلاصة اللي بعيدة شوية وغنكتشفها معكم حتى انا، حيت ما عمرني مشيت ليها، اول مرة غنمشي ليها، يعني غنكتشفوها كاملين الدراري. خليكم مع الفيديو. وراه ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش واحد الطريق وراه ما عارفش فين غادي اصاحبي. واش بحال هكا راه ما تعرفش فين انت فين غادي. شوف واحد اللقلاق لا الا بان لكم الدراري، وعيشوا معايا المغامرة. انت بوحدي في البلاصة هادي، ويلي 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 على منظر، وراه ما يمكنش الدراري. واه على جو، واه. كنتمنى تكونوا بخير كاملين ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. قبل ما نبداو la vidéo ديروا like للفيديو وخليو شي commentaire زوين. ها انتم راه ال bagage ديالي كامل كاين هنايا، وراه غادي لواحد البلاصة اللي مازال ما عرفتش انا، مازال ما عمرني مشيت ليها، يعني غنكتشفوها كاملين، غنكتشفوها انا وانتم، مازال ما عمرني مشيت ليها. والطريق راه صعيبة الدراري، خليكم مع الفيديو وما تدوزو حتى شي لقطة حيت الفيديو كامل ناضي. واش العشران؟ المهم انا دابا في ال chantier غندير auto-stop الدراري، لقيت اللي يوصلني راه غنمشي حتى للافران، ولكن الا ما لقيتش اللي يوصلني راه غادي نريح غير في شي قنت هنا، حيت حتى الشكاره عندك جاتني وضراتني بزاف، حيت عامرة عمرتها بزاف وضراتني. الا ما لقيتش اللي يوصلني راه غنكمل لكم ال vlog غير في شي قنيته. المهم خوتي ما كتبش لينا نمشيو لديك البلاصة اللي قلت لكم، واش غدير طراو ليا بزاف ديال المشاكل، شي مشاكل اللي ما عنديش كيفاش ندير لهم. نسيت ال charge وهاد الشكاره هادي ضبراتني بزاف. و المهم دابا انا دخلت لواحد البلاصة ما عرفتش واش البلاصة ديال شي واحد ولا غير الطريق ديال ربي. المهم انا ما بقاتش كتبان ليا حتى شي حاجة الدراري، ال chantier ما بقاتش كتبان ليا، لا ما عرفت واش نكمل ولا نرجع الدراري. الطريق وا كليتها في رجلي، كليتها في رجلي الدراري، ما عرفتش واش نكمل ولا نحبس هذا الفيديو هذا، اصلا ما صدقش من الاول. واو على طريق كي داير وزوينه هاد البلايصه الدراري، زوينة. واقيلا واش هنا فين غنريح؟ نشوف غير شي بلايصه هنا، راه دخلت بزاف بحال واش غنعرف الطريق ديال الرجوع ولا لا. انا رايح غير في شي قنيته هنا واقيلا. المهم نشوف فين نجلس ونرجع لكم الدراري. خوتي هانتوما راه كما كتشوفوا هاد البلاصة راه زوينة والخشب كاين مورايا هنا موجود، ولكن ما عرفتش واش نجلس هنا يقدر يجي شي واحد يقول لي شي حاجة، والخشب يعني راه باينة واش ديال شي واحد هاد الشيء هذا. ما عرفتش واش نجلس، والله ما عرفتش. الا جلست دابا هنا وزيد داك الخشب ولا شي حاجة وجا شي واحد دوا معايا راه مشكلة. عرفتي شنو؟ بان لي واحد الراجل ها ماشي نسولو هو الاول، نقول له واش واخا نجلس هنا ماشي مشكل، عاد نرجع لكم. السلام عليكم الخويل، بخير مزيان؟ استو واخا نقيمه كيران صغار هي تخ ماشي مشكل، واخا نقيمه كيران صغار هي تخ ماشي مشكل، غير داتخ نكين ماشي مشكل، نشعلها فيها ماشي مشكل، نشعلها فيها ياك صح. الله يرحم الوالدين. هاكا الله يرحم الوالدين. صح دابا سولتو قلت قلت ليه واش واخا نجلس هنا؟ قال لي ماشي مشكل. قلت ليه واش هاني الا شعلت شي عافية هكذا ونطيب؟ قال لك ما عرفتش، قال لك انا راه غير خدام. وحنا غنديرو داكشي اللي في راسنا الدراري، وغنشعلو العافية حتى الا جا شي واحد دوا معانا ونشوفو ديك الساعة. خليكم الدراري مع الفيديو وما دوزو حتى شي لقطة. فيديو حماسي كما كتشوفوا الدراري، والاخر الاخر ديال الاخر. قلت لكم دخلت لواحد البلاصة وما عرفتش واش ديال بنادم ولا غير خلا، حيت راه انا كيبان لي غير خلا، ولكن فاش دخلت كنشوف، فهمتي، كنشوف الخشب، كنشوف شحال من حاجة، قلت واقيلا واش ديال شي واحد. دابا انا بغيت نجلس تحت الشجرة حيت باقي غطلع الشمس، واقيلا بغيت نجلس تحت الشجرة تكون مظلله، ولكن هاني غنريح غير في شي قنيته هنايا ونشعل العافية ديالي. خليكم مع الفيديو ما دوزو حتى شي لقطة الدراري. الطبلة دابا خوتي راه حطيتها، انتم كما كتشوفوا اللهم بارك، واحد المنظر هربان الدراري، ما كرهتش تكون معايا الدراري، واحد المنظر هربان كما كتشوفوا، وكاين الشمس بدات كتطلع. قلت لكم كان خاصني نقلب على شي ضليله فين نريح، ولكن ماشي مشكل. المهم المنظر راه هربان الدراري، وانتم هي الطبيله ها هي. قول لي كي جاتكم الطبيله، راه انا اللي صايبتها في الدار. ودابا الدراري غنمشيو نشعلوا العافية. درت اخوتي دابا هاد الحجارات هادو باش نكالي العافية، باقي خصني نزيد العواد شوية عاد نشعل. دابا ملي مشات الضبابه اخوتي عاد عرفت بلي انا كاين في واحد البلاصة غير ديال الفيرمات، يعني دخلت وسط الفيرمات، حسب لي واش كاين انا غير في شي غابه، دخلت غير وسط الفيرمات الدراري. مشكلة دابا الا جا شي واحد دوا معانا راه ما عرفتش. المهم حنا غنصوروا الفيديو، غنصوروه من الاخر. المهم دابا الدراري غنحط هاد اللعيبة، غادا نحط عليها البراد، فهمتي، زكا عليها البراد. مجمر الدراري، والعافية تشعل العافية. ايوا كنعيط يا حد الدراري. عندنا واحد المشكل دابا خوتي، هو كما قلت لكم قبيلة الشمس بدات كتطلع، ما عرفتش واقيلا واش يكون خصني نبدل البلاصة ولا ما عرفتش شنو ندير، ولكن دابا شعلت العافية هنا ودرت كلشي هنا. مشكل حصله هادي وحله هادي عاوتاني، والله ما بقيت عارف شنو ندير. و dédicace من هنا لخويا هشام، ما كتبش ليه يجي اليوم، ماشي مشكل. الله الله، وما يمكنش على نحس الدراري، وها انتم كتشوفوا شفتوا الطبلة تزلعات، ولكن ماشي مشكل، هذه هي الحياة ديال البرية الدراري، وحنايا صابرين غنصبروا على كلشي الدراري، وغنعاودو نقادو الطبيله، هي عاودنا قديناها، وغناكلو هنايا وغنصبروا على كلشي. من الاخر الدراري هذا هو الفطور ديالي الدراري، هانتوما اللهم بارك، الله يبارك الدراري. اتاي طيب بشوية عليه علمها للدراري، اللهم بارك الله يبارك. وهذه هي العيشة الحمد لله الدراري، هانتوما الخبز راه سخون، سخنتو حتى هو في العافية، بسم الله. واو الله يبارك. ودابا اخوتي غنصايبو المقيله ديالنا، راه تقريبا عندي كلشي واجد. ها هي مطيشه، البيض، عطريه عندي حتى هي هنايا، كلشي واجد الدراري، انا غير غنخلط وصافي. خليكم مع الفيديو. هذا هو الشكل النهائي ديال المقيله ديالنا الدراري. قولوا لي كيف جاتكم في الكومونتيرات. غنزيدوا لها غير شوية ديال الزيت وغتكون هي هذيك جاهزة. بارك تبارك الله، الله يبارك. وهذه هي المقيله الدراري، ويلي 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 كي دايرة هادشي الدراري. بسم الله بسم الله بسم الله، تبارك الله تبارك الله، بسم الله بسم الله. وباقي سخون. واه على مذاق، وراه ما يمكنش الدراري، اقسم بالله ما يمكن. واه واه على مذاق، يا سلام. اقسم بالله يا سلام الدراري. المهم الدراري هادشي اللي كان في الفيديو، الى عجبكم الفيديو ديروا like واشتركوا في القناه، خلوا شي commentaire زوين حفزونا به. Peace عليكم، ان شاء الله الدراري.